السلام عليكم، شلون شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم يوتيوبر عراقي، رجعنا لكم بحلقة جديدة من Ring Combat 5. اليوم عندنا جايبين gameplay بالبوسكي 3، معركة فريق. طبعا دخلت هسه على ال game، دا يحمل بالشوارع، وان شاء الله شباب على الحلقة الجاية راح انزل لكم فيديو شلون تسرع لعبة Modern Combat 5 وتتخلص من ال lag نهائيا. انتظروني على الاسبوع الجاي، لان تعرفون بعد امتحانات وما اقدر انزل يوميا فيديو، فانتظروني هنا شي اسبوع، 3 ايام، 4 انزل. طبعا انا هسه طريقة ما مسويها من دا العب، الاسبوع الجاي انزل لكم الشرح. طبعا هوايكم من الشباب بدأوا ينحضرون من الشركة، لان ذولي مسوين frame brute وهيجي، فذولي ينحضرون 100%، frame brute وما ادري شلون، ويقلل ال graphics ويسوي اللعبة سريعة كلش. هذول هيجي ينحضرون. طبعا ومثل ما تعرفون شباب راح ينزل تحديث اللعبة عن قريب على شهر مايو، يعني ما ظل شي، 4 ايام 5 ينزل تحديث جديد. راح يضيفون خريطة جديدة ودروع 2، درع صاد مكافآت، درع هجوم اللي هو درع ساموراي. طبعا شباب البوسك احسن سلاحان بالنسبة لي بفئة الكشاف. اكو شباب يلعبون بالجولت، اكو شباب يلعبون بالباراميسون. البوسك احسن سلاح بالنسبة لي، سلاح فتاك. شوف هذا القناع راح ينزلون عليه درع، هذا القناع درع الساموراي يصيحوله، ياباني بس ما نعرف مميزات مالته شنو، ما نعرف. هسه درع صاد المكافآت راح يضيفوه جديد، الميزة مالته انه ضد الرمان او هيج شغلة. هذا القناع راح يحطون عليه درع. طبعا راح يضيفون اكيد راح يوخرون اللاج والقطع الاتصال وما ادري شنو هاي، راح يوخروها من اللعبة، لان اللعبة صارت ماصخة من ورا ذني السوالف التعبانة. والله انا اشوف الكشاف احسن فئة. موت؟ ايه مات. شوف هاي اللاج صار، ايه راح. شوف ذولاك وين قاعدين، حرامات بقى بس طلقة يموت. وشباب مثل ما قلت لكم راح اسوي لكم حلقة على ال frame، بس شلون تسوي frame. انا مسوي لكم واحد على frame، بس هم راح اعيده واسوي لكم شلون تسرع اللعبة اذا عندك frame، وهاي الطريقة مال التسريع فراح تصير عندك اللعبة خنفشارية، يعني ابد ماكو تقطيع. الحلقة الجاية راح اعلمكم شلون. لا شبك كلش ضعيف عندي. لا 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 لا، موت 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 موت. طبعا هواي ناس ضحكوا عليه من طورت البوسك ماكس، منهم صديقي اخويا من الناس اللي ضحك عليه، قال لي ايش طورها؟ هو طور الكوت، قلت له والله الكشاف احسن فيها صارت بالتحديث، هو ما صدق. في ذاك اليوم تحداني راح انغسل، ما يصدق، اقول له البوسك كلش قوي، قال لي لا البوسك والله سلاح خرافي. اكو مات هذا عود نوم كله الجي ار و بامباكشن دي بي اس. لو انه بيش قد اموت منهم. والله دواهم بس الكشاف، ماكو يجي يتيهون بعد من الكشاف، كشاف بلا درع يدوخون وعالي. تعال سكنته 120. ليش نازل شو اسمه نووي؟ شوف اكو ناس 120 كله يلعبون كشاف، هجوم، دعم. والله النوبية ما بيهم خير. تعال الا قلت نوبي، هذا نوبي ما بيه خير. رمانة يلا الله فزنا كتلت. طبعا شباب اذا عجبكم اللعب لا تنسون اللايك والاشتراك، انتظرونا بحلقة جديدة. كان معكم يوتيوبر عراقي، في امان الله.